هننفذ في فيديو النهاردة المقلمة دي. احنا عاملينها في الورشة، عندنا شكل جديد. ممكن بنستخدمها مقلمة وممكن نستخدمها شنطة مكياج، لكن هي لما نزلت في السوق نزلناها على ان هي مقلمة، وبرضو عملت شغل كويس جدا والناس كان عليها اقبال كتير عشان هي على شكل شنطة وشكلها جميل، ونفذناها باشكال كتير وهي من جوه كبيرة. وفي نفس الوقت برضو بتغنينا عن ان احنا نركب السوستة للمقلمة للولاد، بتبقى صعبة عليهم وبتتقطع، ومساحتها كبيرة وبتاخد الادوات بتاعت الولاد كلها. وممكن تستخدميها برضو زي شنطة مكياج، برضو بتبقى شكلها لطيفة. نزلناها بأشكال كتير، عملناها لونين مع بعض بالشكل ده، وعملناها سادة، ونفذناها بخيط القطان، ونفذناها بخيط السلسلة، ونفذناها برضو بخيط المكرمية. بتعمليها وبتغلفيها في الأكياس وبتسوقيها في المحلات، شكلها حلو جدا. ونبتدي ننفذ الفكرة بتاعتها مع بعض. هتختاري طبعا نوع الخيط اللي انت بتستعمليه، وهتختاري الإبرة المناسبة ليها. أول حاجة هنبتدي نعمل القاعدة بتاعة المقلمة بتاعتنا. القاعدة بتاعتها بتتكون، نعمل الأول الدايرة، بنسيب كده جزء من الخيط وبنبتدي نعمل عقدة البداية بالشكل ده، وبندخل فيها الإبرة. وأنا بعمل الدايرة السحرية بطريقة السلاسل، وانت ممكن تنفذيها بالطريقة اللي تريحك، في أكتر من طريقة لتنفيذ الدايرة السحرية. أول حاجة أنا مستخدمة إبرة رقم 6، ومستخدمة خيط سلسلة متوسط السمك. هبتدي الأول هعمل 4 سلاسل، 1 2 3 4 سلاسل بالشكل ده. وهاجي في السلسلة الأولانية، أول سلسلة اشتغلتها هخش فيها تحت الحلقة بتاعتها التانية، وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة اللي على الإبرة بالشكل ده. وبعد كده هرتفع سلسلتين، 1 2. هشتغل جوه الدايرة بتاعتي 8 غرز نص عمود. هلف الخيط على الإبرة كده وهخش جوه الدايرة وهسحب الخيط وهطلع من الثلاث حلقات اللي على الإبرة كلهم. والسلاسل الارتفاع الأولانية أنا ما بعتبرهمش من العمدان. ادي اول عمود نص، او اول غرزه نص عمود. هلف الخيط على الابره وهخش جوه الدايره وهسحب الخيط وهطلع من الثلاث حلقات الموجودين على الابره، وانا واخده معايا خيط البدايه اللي ابتدينا بيه هلفه على الدايرة. هو بيدعم القاعدة بتاعت الشنطة بتاعت المقلمة. هو الخيط دوت قوي، لكن بيدعمها اكتر، بيخليها لما الولاد يوقفوها كده على الديسك بتبقى واقفة وشكلها بتبقى لطيفة جدا. 1 2 3 4 5 نص عمود بالشكل ده. لف الخيط على الإبرة وبخش جوه الدايرة وبسحب الخيط وبطلع من الثلاث حلقات كلهم الموجودين على الإبرة. هلف الخيط على الإبرة واخش جوه الدايرة وهسحب الخيط وهطلع من الثلاث حلقات اللي على الإبرة. 1 2 3 4 5 6 7. نعمل 8 غرزة. عملنا 8 غرز نص عمود. هشد الخيط بتاع البداية اللي أنا كنت واخداه معايا عشان أقفل الدايرة بتاعتي بالشكل ده. هقفل فين؟ الغرزتين الاولانيين الارتفاع، احنا قلنا الغرزتين الارتفاع الاولانيين مش معتبرينهم من العمود. اول عمود بالنسبه لي اهو، ممكن تبقي تعلميه بماركر عشان ما تتلخبطيش. وهاخد برضو خيط البداية معايا في السطر التاني وانا طالعة، هسحب الخيط وهطلع من تحت الحلقتين، وهطلع من الحلقة اللي موجودة على الإبرة بغرزة منزلقة. ابقى كده انا قفلت الدايرة بتاعتي. هرتفع سلسلة واحدة. هشتغل السطر اللي جاي التاني كله التزايد بتاعه عبارة عن 2 غرزة حشو في كل غرزة من ال8 غرز اللي انا اشتغلتهم. اول غرزة انا طالعة منها بالخيط اهو بالسلسلة، دي غرزة ودي مهم جدا ما ننساهاش هنشتغل فيها. هنبتدي نشتغل في اول غرزة 2 غرزة حشو. بخش من تحت الحلقتين وبسحب الخيط وبطلع وبلف الخيط وبطلع من الحلقتين اللي على الإبرة
وفي نفس المكان بدخل تاني وبسحب الخيط وبطلع من الحلقتين على الإبرة. اشتغلت في أول غرزة غرزتين حشو، هخش في الغرزة التانية كده تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقتين اللي على الإبرة، هخش في نفس الغرزة وهسحب الخيط وهطلع من الحلقتين اللي على الإبرة، وهفضل شغالة كده السطر كله واخدة معايا برضو خيط البداية لحد ما أخلص التمن غرز نص عمود كلهم، في كل غرزة 2 غرزة حشو. في الآخر هيبقى معايا 16 غرزة حشو في السطر الأولاني بالشكل ده. هكمل الدايرة كلها ونرجع. كملت السطر كله لحد ما بقى معايا 16 غرزة حشو. هقفل في أول غرزة من الغرز اللي احنا طالعين فيها هنا اهو في السطر، هخش فيها تحت الحلقتين بالشكل ده، وانا برضو مستمرة واخدة خيط البداية معايا للسطر بعد كده، وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة كمان اللي على الإبرة وهرتفع بسلسلة. كده انا عملت السطر التاني كله غرز حشو، في كل غرزة عملنا 2 غرزة حشو بقوا 16. هنرتفع بالسطر التالت برضو غرز حشو، وهيكون التزايد بتاعنا غرزة هيبقى فيها واحدة بس غرزة حشو، والغرزة التانية فيها 2 غرزة حشو، واحدة فيها غرزة حشو والتانية فيها 2 غرزة حشو. وبرضو الغرزة اللي انا طالعة منها بالسلسلة اهو دي غرزة بخش فيها تحت الحلقتين بالشكل ده وبسحب الخيط وبطلع من الحلقتين اللي على الإبرة. هخش بقى في الغرزة التانية هعمل 2 غرزة حشو، هسحب الخيط واعمل أول غرزة، اخش من تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهعمل تاني غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها هتبقى واحدة بس غرزة حشو، وتزايد السطر ده كله كده غرزة فيها غرزة حشو والغرزة التانية فيها 2 غرزة حشو. هنا غرزة حشو والغرزة اللي بعدها فيها 2 غرزة حشو، وهكمل السطر كله بنفس الطريقة لحد ما في آخر السطر هيبقى معايا 24 غرزة حشو، واحدة فيها غرزة حشو واحدة والتانية فيها 2 غرزة حشو بس. وانا برضو لسه مستمرة في السطر ده واخدة معايا خيط البداية ده بيدعم القاعدة بتاعت الشنطة، وهنا فيها 2 غرزة حشو. هكمل السطر كله مع بعض، هكمل السطر كله ونرجع نكمل مع بعض. كملت السطر بتاعي كله لحد ما بقى معايا 24 غرزة حشو. هاجي اقفل السطر في اول غرزة ابتدينا فيها هخش فيها تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة اللي على الإبرة وهرتفع سلسلة. هنعمل اخر سطر بقى بيبقى في الدايرة التزايد بتاعه بيبقى واحدة فيها غرزة حشو، واحدة فيها غرزة حشو والتالتة 2 غرزة حشو، واحدة غرزة حشو، واحدة غرزة حشو والتالتة 2 غرزة حشو. اول غرزة برضو اللي احنا طالعين فيها كده بالسلسلة هخش تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقتين اللي على الإبرة، هخش في الغرزة التانية وهسحب الخيط وهطلع من الحلقتين اللي على الإبرة، يبقى دي اول غرزة حشو وتاني غرزة حشو. الغرزة التالتة هشتغل فيها 2 غرزة حشو، 1 2، وهكرر بنفس الطريقة، واحدة فيها غرزة حشو واحدة، غرزة فيها غرزة حشو واحدة، وغرزة فيها غرزة حشو واحدة، والغرزة التانية فيها 2 غرزة حشو، وهفضل مكملة السطر كله بنفس التزايد دوت لحد ما اقفل السطر بتاعي، وده هيبقى اخر سطر معانا في القاعدة بتاعة المقلمة. واحدة فيها غرزة حشو، واحدة فيها غرزة حشو واحدة بس، والتانية هيبقى فيها 2 غرزة حشو. وده اخر سطر هنعمله في القاعدة، وكده نبقى خلصنا القاعدة بتاعت المقلمة بتاعتنا، ونرتفع بعد كده بجسمها. هكمل السطر ونرجع. كملت السطر بتاعي كله وهنقفله برضو زي ما بنقفل في الغرزة الأولانية. هخش تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة اللي على الإبرة وهرتفع سلسلة. هنا دلوقتي هنبتدي بعد ما خلصنا الدايرة بتاعتنا. أول سطر عملنا 8 غرز نص عمود، تاني سطر عملنا في كل غرزة نص عمود غرزتين حشو، تالت سطر عملنا غرزة حشو وغرزة فيها غرزة حشو والتانية فيها 2 غرزة حشو، والسطر الأخير عملنا غرزة حشو وغرزة حشو 2 غرزة حشو. خلصنا كده الدايرة بتاعتنا وهنبتدي نرتفع بالجسم بتاع
المقلمة. هنبتدي نشتغل فين؟ الغرزة بتاعتنا اهي بتبقى فيها حلقتين، الحلقة الأولانية دي والحلقة التانية. أنا هشتغل مع الحلقة الخلفية، الحلقة التانية اللي موجودة ورا، عشان أعمل فصل ما بين القاعدة وما بين جسم المقلمة. برضو زي ما بنقول في كل سطر، الغرزة اللي أنا طالعة منها دي غرزة لازم بنشتغل فيها. أدي الغرزة اهي فيها حلقة والتانية، هخش في الحلقة التانية كده وهسحب الخيط وهرتفع وهعمل غرزة حشو. هخش في الحلقة الخلفية كده وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو، وهفضل شغالة السطر ده كله. هيبقى معايا 32 غرزة حشو بدون أي تزايد، ما بعملش تزايد خالص. هفضل أخش تحت الحلقة الخلفية بالشكل ده واسحب الخيط واطلع أعمل غرزة حشو. هنلاحظ إن الجزء ده بيبتدي يرتفع معانا بالشكل ده، هو اللي بيعمل الفصل ما بين القاعدة وما بين جسم المقلم. هنفضل شغالين السطر كله، مفيش تزايد خالص. كل غرزة بشتغل فيها غرزة حشو عادية جدا في الحلقة الخلفية. بخش تحت الحلقة الخلفية كده وبسحب الخيط وبطلع أعمل غرزة حشو وأكمل السطر كله 32 غرزة، 32 غرزة حشو بدون أي تزايد. بتفصل كده معايا وبتعمل بداية الجسم بتاع المقلمة بيبتدي يرتفع. هكمل السطر كله ونرجع. كملت السطر كله وارتفعت معايا بالشكل ده. هبتدي اقفل الغرزة بتاعتي. بقفل في اول غرزة ابتديت فيها، هخش تحت الحلقتين بالشكل ده، شد الخيط بتاعنا وهسحب الخيط وهطلع بمنزلقة من الحلقة اللي على الإبرة كده، وهرتفع كمان سلسلة. يبقى أنا كده قفلت الدور الأولاني. ممكن تكملي جسم المقلمة كله بغرز حشو عادي جدا، مفيش أي مشكلة، لكن إحنا لما نفذناها بغرزة الحشو العميق ادت لها شكل حلو جدا. غرزة الحشو العميق هنشتغل ازاي؟ اول غرزة برضو اللي احنا طالعين منها هنشتغل غرزة حشو عميق، غرزة حشو عادية وغرزة حشو عميق. اول غرزة انا طالعة منها، اللي طالع منها الحلقة اهي، اول غرزة هخش فيها تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقتين اللي على الإبرة. الغرزة التانية هشتغلها غرزة حشو عميق. بشتغلها فين بقى؟ شايفين هنا المفروض أنا أدخل هنا هو تحت الحلقتين عشان أعمل غرزة الحشو التانية. لا، مش هدخل هنا، هدخل تحت الغرزة في المكان ده، في المكان اللي تحت الغرزة. دي الغرزة المفروض ادخل هنا، لا انا بدخل تحت هنا وبعمل غرزة حشو عادية جدا. هي دي بنسميها غرزة الحشو العميق بالشكل ده. هخش هنا في الغرزة اللي تحت. وملحوظة تانية، خلي الخيط يبقى قصاد الابرة عشان لما نعمل الغرزة كده ونسحب الخيط تبقى الغرزة مظبوطة، عاملة زي علامة الفي، مش محتاجة انك تظبطيها بايديكي. الغرزة اللي بعدها هخش تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو عادية. الغرزة اللي بعدها هخش تحت، مش هخش هنا هو تحت الحلقتين، لا هخش تحت الغرزة بالشكل ده وهسحب الخيط وهطلع كأني بعمل غرزة حشو عادي. هيبقى شكلها كده، وبتبان اكتر في جسم الشنطة لما بنرتفع بيه لفوق. غرزة بعملها غرزة حشو عادية، الغرزة التانية هعملها غرزة حشو عميق بالشكل ده، وهكمل السطر كله بنفس الطريقة كده. هكمل السطر ونرجع نكمل مع بعض. كملت السطر كله بقى شكله كده. هنيجي نقفل في اول غرزة برضو احنا ارتفعنا بيها، والغرزة دي ممكن تعلميها بماركر لو انتي بتتلخبطي. هخش تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة اللي على الابرة، هقفل بمنزلقة وهرتفع سلسلة. السطر التاني هنشتغله بالعكس بقى، اول واحدة هتبقى غرزة حشو عميق والتانية غرزة حشو عادية. هو اوريدي التانية غرزة الحشو العميق بيبقى شكلها عاملة كده، فمش هينفع اصلا ان انا اشتغل تحتيها، انتي هتلاقيها باينة. فاول غرزة ابتديناها اهو، ما ننساش ان دايما بنشتغل في الغرزة دي. هخش تحت الغرزة هنا وهعمل زي ما اتفقنا غرزة حشو عميق. هسحب الخيط كده وهطلع من الحلقتين اللي على الابرة بالشكل ده. الغرزة التانية اهي، وهي غرزة حشو عميق باينة الفي بتاعتها، هشتغل فيها غرزة حشو عادية. اخش تحت الحلقتين واسحب الخيط واعمل غرزة حشو عادية. الغرزة اللي بعديها غرزة حشو عميق. بصوا بتلاقي هنا غرزة حشو عميق وهنا غرزة حشو عميق، وفي النص مكان الغرزة العميقة اللي هنعملها بتبقى باينة. هخش فيها هنا اهو كده وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو عميق.
هنشتغل كده طول السطر، واحدة غرزة حشو عادية والتانية بدخل هنا اهو وبسحب الخيط وبعمل غرزة حشو عميق. لو انت شغالة لقيتيها مفتوحة معاكي بالشكل ده لسه ما لمتش، ما تقلقيش، لما بنطلع بالجسم هي بتلم معاكي. الغرزة دي غرزة حشو عادية والغرزة اللي بعدها غرزة حشو عميق، وبنفضل شغالين كده بدون اي تزايد كل الاسطر. احنا المقلمة اللي احنا عملناها في الورشة عندنا 11 سطر الارتفاع بتاعنا. انت بعد كده عايزاها تعمليها اطول من كده ممكن تطولي سطر 2 زي ما انت عايزة، بتبقى شكلها لطيف. وممكن تعرفي المقاس ازاي، بتجيبي الادوات بتاعت الولاد بتحطيها جواها الاقلام والمساطر والالوان وبتقيسي. اول ما بتلاقيها خلاص هي قافله عليها بنبتدي نعمل الجزء الاخير بتاع المقلمه بتاعتنا، غرزه حشو عاديه وغرزه حشو عميق بالشكل ده. بصوا بيبقى شكلها عامله ازاي، بتبقى شكلها كده. وبنرتفع مجموعه من الاسطر. احنا هنا لما اشتغلنا ادي القاعده اللي عملناها تحت اهي، وبعدين طلعنا اشتغلنا 11 سطر لحد ما جينا هنا اهو وقفنا عند المكان ده. انت عايزه تطوليها ممكن تطولي سطرين كمان. هكمل انا ارتفع بجزء ونشوف في الاخر الجزء الاخراني ده هننفذه مع بعض ازاي. ارتفعت مجموعه من السطور بقى شكلها كده. هنبتدي نقفل السطر بتاعنا زي ما بنعمل كل مرة، خش تحت الحلقتين وهسحب الخيط واطلع من الحلقة اللي على الإبرة وهرتفع بسلسلة. هنا برضو هبتدي هشتغل في الحلقة الخلفية للغرزة اللي هي الحلقة اللي ورا ديت، زي ما فصلنا القاعدة عن الجسم هنبتدي نشتغل في الحلقة الخلفية دي عدد سطور برضو من غير اي تزايد زي ما احنا شغالين. والحلقة الغرزة الاولانية دي مهمة زي ما دايما بنقول. هبتدي اشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده بنفس الطريقة. هخش في الحلقة الخلفية كده وهسحب الخيط وبطلع من الحلقة اللي على الابرة. هفضل شغالة 4 سطور بنفس الشكل ده في الحلقة الخلفية. يعني هشتغل السطر ده في الحلقة الخلفية واقفله وارتفع بسلسلة، واشتغل سطر تاني في الحلقة الخلفية واقفله وارتفع بسلسلة، وهكذا لحد ما هرتفع 4 سطور. انتي برضو وانتي شغال عايزة ترتفعي اكتر من كده زودي سطر 2 مفيش اي مشكلة. هنخش في الحلقة الخلفية كده ونشتغل غرز حشو عادية في الحلقة الخلفية نرتفع 4 سطور. اشتغلت ال4 سطور بقى شكلهم كده. هاجي في الغرزة الأولانية هخش تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة الأولانية وهقفل بمنزلقة وهرتفع 28 سلسلة عشان أعمل الإيد بتاعة المقلم. ارتفعت 28 سلسلة. هاجي الناحية التانية هعملها بالشكل ده، وهاجي الناحية التانية وهخش تحت الحلقتين بالظبط اللي في النص وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو وهرجع على 28 سلسلة اللي انا اشتغلتهم ب 28 غرزة حشو في الحلقة اللي ورا. يعني السلاسل كده في الحلقة اللي بتبقى بارزة وراهم هشتغل فيهم 28 غرزة حشو. هرجع على السلاسل تاني بالشكل ده. رجعت بال28 غرزة، هرجع في نفس المكان اللي جنبيها وهعمل هنا غرزة منزلقة وهمشي على بقية السطر كله بغرز منزلقة لحد ما ارجع الناحية التانية. هلف الدايرة كلها وادي شكلها في النهاية. بتركبي لها الشريط بتدككيها وده بيبقى شكلها في النهاية. شكلها لطيف. ممكن تنفذيها بألوان كتير وممكن تغلفيها وتنزليها في محلات زي ما قلنا، عليها إقبال كتير جدا والناس طالباها وشكل مقلمة جديدة. اشتغلوا واتبسطوا بشغلكم ونفذوا وسوقوا. ولو في أي كومنتات أو في أي تعليقات سيبوها لي في الكومنتات وأنا هرد عليها. وده كان فيديو النهاردة.